السلام عليكم الخوت، تحياتي لكم كاملين اخوتي. اليوم اخوتي غتشوفوا معايا اخر ما كاين في التحديات. اليوم ان شاء الله غنصيدوا الصقر بواحد الطريقة غريبة وعجيبه. خليكم معايا اخوتي ان شاء الله باش تعيشوا معايا هذه المغامرة هذه وتستمتعوا معنا. يلا الخوت. اليوم اخوتي غتشوفوا اخر ما كاين في التحديات الخوت. وكما كتشوفوا الخوت، اليوم ان شاء الله غنعيشكم واحد المغامرة غتكون زوينة ان شاء الله باذن الله. خليكم معنا خوتي. وكما كتشوفوا اخوتي، حنا وصلنا للبليصه المعلومة فين غنصيدوا الصقر. كما كتشوفوا راه هو الصقر اخوتي فين راه. دعيو معنا الخوت، دعيو معنا اخوتي ان شاء الله باش نصيدوه. اللهم يسر الخوت. كما كتشوفوا اخوتي، ها هو الصقر فينا هو. ان شاء الله اليوم اخوتي غنشوفوه بواحد الطريقة غريبة وعجيبه ان شاء الله. ها هما اخوتي كما كتشوفوهم راهم كاينين اخوتي. كما كتشوفوا الخوت، احنا دابا وجدنا البليصه فين نتخبع. ايوا ان شاء الله دابا الترتيبات الاخيرة. تحياتي للاخوان ديال النينجا، خليكم معايا خوتي ان شاء الله الاواخر ديال المغامرة. وكما كتشوفوا اخوتي العزاز، احنا دابا في اللمسات الاخيرة ان شاء الله باش غادي الدراري يخليوني هنا وغادي يمشيو، وانا غنتسنى الصقر يجي. وانتم اخوتي هاد التماره كاملة وهاد التكرفيت هذا كله في خاطر les fans ديال النينجا. وتحياتي لكم كاملين الخوت، وحنا راه حنا كنكبروا بالرجال، وان شاء الله الدعم ديالكم غيخلينا ديما نزيدوا للقدام، وديما ان شاء الله نجيبوا لكم الجديد. والخوتي بالرجوله اللي مازال ما دار متابعه يديرها اخوتي العزاز، وخليكم معنا الخوت، راه غتشوفوا ان شاء الله اخر ما كاين في التحديات. اليوم غنشدوا الصقر باذن الله اخوتي. تحياتي لكم كاملين. واخوتي العزاز كما كتشوفوا، واخا راكم ما كتشوفوني ما والو، راني مدرق اخوتي ما كنبانش كاع. المهم اخوتي دابا هذه هي اللحظة ديال الحسم، الدراري غيخليوني بوحدي هنايا وغادي يمشيو على ما نتسناو الصقر على ما يجي، وان شاء الله غادي نصيدوه ان شاء الله باذن الله. والله اخوتي راكم عارفين بالرجوله، اللي مازال ما دايرش متابعه يديرها اخوتي باش نكبروا العائلة. وراكم عارفين اخوتي المحتوى ديالنا الحمد لله غير الرياضة والمغامره. وتحياتي les fans ديال النينجا كاملين من طنجه للقويره، تحياتي لكم اخوت. اخوتي، واخيرا اخوتي العزاز، واخيرا كنتو oui، ربحنا التحدي اللي ربح خوتي العزاز. واخيرا اخوتي، والحلم تحقق الخوت ديالنا. هانتوما اخوتي العزاز، والله الا كنت الصقر، بالله العظيم. ما كاينش جاتكم اخوتي؟ كي جاكم النينجا؟ كاين اخوتي ولا ما كاينش؟ شنو قلت لكم؟ العز اخوتي، والله الا قبضنا الصقر. Yes، انه النينجا يا ساده. اخوتي العزاز، ها هو الصقر تشد بالطريقة العجيبة والغريبه. شكرا لكم الخوت، الدعوات ديالكم اخوتي العزاز، وهادشي كامل اخوتي في خاطر les fans ديال النينجا. هادشي كامل اخوتي وهاد ال sacrifice اللي كتشوفوا كامل باش نقدموا لكم ديما شي حاجة اللي هي زوينة وجديده. وتحياتي لكم كاملين الخوت. إيه! ها هو الخوت العزاز، الحمد لله صيدنا الصقر، تحقق الحلم واخيرا من بعد بزاف ديال المعاناة. ولكن للاسف الحمامة مسكينه طلقتها. ماشي مشكل، المهم هو انني صيدت الصقر وحققت الحلم اخوتي اللي كنت باغي نصيدو بيدي بهذه الطريقة هذه. والحمد لله ربي ما خيبنيش، ومن بعد هاد العناء وهاد التماره كاملة الحمد لله استطعنا اننا نصيد الصقر. وكما تشوفوا الخوت، راه حتى شي حاجه ما مستحيلة في هاد الدنيا. الا درتي بالك في شي حاجة وبغيتيها من قلبك وحطيتيها هدف قدام عينيك باش انك توصل لها، راك غادي توصل لها. خوتي، تحياتي لكم الخوت كاملين، وشكرا لكم على الدعم ديالكم. وبالرجوله دابا خوتي، اللي مازال ما دار متابعه، بالرجوله يديرها غير على وجه هاد التكرفيسه هذه اللي تكرفسنا. خوتي العزاز، خليكم معنا خوتي على ما نعيطوا للاصدقاء. واجي وصافي، ها هو الصقر يا خوتي، باش تعرفوا راه النينجا كاينه. خاي ديالي، ها هو عشيري، ها هو عشيركم، ها هو العشيري. هذا هو اللي كنا دايرين معاه التحدي، والحمد لله ربحنا التحدي. وش غنقول لكم اخوتي، واحد المتعة بوحديتها الخوت، والله العظيم الا واحد المتعة الا ناضيه ناضيه. العفو لله، شد اخاي برورو يا غير شد، شد، ما تخافش، شد كيفاش نحيد هاد الحوايج. وكما كتشوفوا الخوت، من بعد هاد التماره كاملة وهذا التحدي قدرنا اننا نصيدوا الصقر. ومن هذه البلاصة هذه بدينا الفيديو، ومن هنا غادي نساليوه ان شاء الله الرحمن الرحيم. المهم اخوتي العزاز، اللي بغيت نقول لكم هو على ان اي واحد عنده شي هدف في الحياة ما يتخلاش عليه، يخدم عليه ان شاء الله، وبالتوفيق ديال الله تعالى راه غادي يوصل له. وبالعزيمه والاصرار راه اي حاجة راها ممكن في هذه الحياه، حتى شي حاجة ما مستحيله. هادشي اللي بغيت نوصل لكم اخوتي، اللي عنده شي حلم واللي عنده شي هدف يخدم عليه، وان شاء الله راه غادي يوصل له. تحياتي لكم كاملين اخوتي، وما تنساوش اخوتي تدعمونا بال partage، و اللي مازال ما دار متابعه يديرها بالرجوله. ودابا جات الوقيته ديال الحسم باش غادي نطلقوا هذا الصقر هذا يمشي بحاله، لان الغرض ديالنا والهدف ديالنا هو التمتع بداك اللحظة ديال اننا خصنا نصيدوه. ولكن من صيدناه الحمد لله، دابا جات الوقيته فين غادي نطلقوا الصقر يمشي بحاله. ايوا خوتي، دابا اللحظة ديال الحسم، 3 2 1، هيا. تحياتي لكم اخوتي كاملين les fans ديال النينجا.